واش سطيف العالي؟ وي عزيتي علينا زوج طبلات ولا ما فهمتش؟ عزيتي علينا زوج طبلات برك يعني غير خفيف هكذا. شو سطيف العالي؟ واش خويا، واش داخلين هنا بالفرصه ولا يا شنو نديرو؟ امينه شنو نديرو؟ اي معنا bien sûr l'esthéticienne تاع البرنامج. يحب يقول l'esthéticienne تاع البرنامج كي تمشي واش دير تاع سعديت، كيف راح تولي مدام امال؟ خليني من احلام ما نهضروش عليها اليوم، راهي fashion. سهام تقلع الاخت امينه، هذا وين كنت توالفك، هذا وين كنت تبدا توالفك، سبحان الله العظيم. ها واش انا دايرين؟ ما عنديش انا هذه فيها دبي. حابة تزوري دبي؟ ايه وليدي matériel خشين انا. ما حبيتش نروح plus loin que ça. عملتي مليح، دبي غير هنا برك. كاسكسك. شارع الشيخ زايد هذا ندورو غير شوية برك. انت اكثر منها في ال temps libre تاعك، راكي شوية اكثر منها اونت تقرعجي في الفيسبوك. تقولي له انترنت، بصح حنا بالك تقرعجيتي في الفيسبوك. لا لا ماشي حاجة. non ماشي حاجة. والله والو. والو. genre والو. والو والو. هي وشنو شحال هكذا 3 4 5 heures jour quand même pas non 6 heures، ما تخلعيناش. 6 heures هكذاك في النهار. في النهار. عندك ال libre شاف، عندك ال libre، عندك ال libre، عندك ال libre. وسيدي حنا ان شاء الله وعلاش لا لا نحققوا الحلم هذا اللي هو قالت كان طالبه عافية مبلغ محترم صغيور ندي فيها طوموبيل برك. ولا دي طوموبيل وين عرفتي بالك طوموبيل تخرج في ال six boîtes الاولين راكي déjà تروحي c'est bon. نديرو هكذا ولا نديروش هكذا؟ ربحه عندك une chanson demandée؟ ما كاش، ما كاين. واش نقول لك، هذه لا خمت عرف بلي في les boîtes تحت 15 دقائق. لا لا نحب كاظم الساهر. كاظم الساهر عنده كاظم الساهر. كذاب انا ما عندوش كاظم الساهر. شغل لك demandé تي له القيصر، والقيصر شوية مشكلة تلعب en dip. هذه كاظم الساهر بال dip تندار يمكن. ها يا سيدي افتحي لنا série 2 6 ومن بعد 3 ومن بعد 3 خطرات 3 ومن بعد 2 باش ان شاء الله تحصلوا على 500 مليون سنتيم. اعطوني s'il vous plaît les montants. هاي نبداو. المحاجب من زهرك راهم هنا. يا لطيف يا لطيف، انا نشوف كون émission نلقى محاجب نموت. وكاين القمجه ريقليوها، المحاجب نحيهم لي برك. و bien sûr les montants نعرفوهم كامل، الحموره 100 مليون، 200 مليون، 300 مليون، 400 مليون، واللي مازال ما خرجتش ال violet ال 500 رانا نستناو فيها. ربحه بسم الله اتفضلي. ام هنا les 21 candidats، شرقا غربا وسطا جنوبا. لا لا كان هنا وراح جانا 100 مليون راح وما غناليش. هيا قولي لي باش نبداو. تحب تفضل. مثلا رقم 11. بالك كي رحت لرقم 11 لازم نهضر مع الاستاذ فريد parce que l'équipe تاع la prod عطاو لي واحد l'information pas possible، mais حبيت ناكدها. مسيو فريد ولاية الطارف اليس كذلك؟ نعم. Paraît-il que il y a quelques années, on va être très poli, on va pas dire il y a très longtemps. Très longtemps, oui. On va dire il y a quelques années. عنده جائزة قالوا لي درتها en Allemagne تاع واش تاع danse à l'époque. J'ai eu le premier prix du rock and roll en 73-74 à Bigieden. C'est une très grande ville à Berlin-Ouest. Dans le prix rock and roll كما كنت interprète كيف؟ Non, il fallait danser 533 tours. D'accord. Le dernier qui reste, c'était une Italienne, ma cavalière, et je suis resté le dernier. Et ils ne savaient pas que j'étais un Algérien. Et j'avais autour de moi, des Palestiniens, ils étaient là-bas, des réfugiés palestiniens. Tout à fait, Et quand ils ont su que j'étais un Algérien... ما فهمش. ما فهم والو. كي هزوني في السماء فهمت ولا لا. Ils étaient très contents de voir un Algérien qui a eu le premier prix dans la plus grande boîte de Berlin. On est content. Et on est content de vous avoir parmi nous حنا ثانيك. أستاذ فريد تفضل افتح لي العلبة الأولى بسم الله. بسم الله. كي تمشي لاسطنبول كي طلع الصباح تقدر انت تكون اذا كنت انت ال premier client يقدر يعطيك باطل، يقول لك يعطوا له استفتاح. هاي دوك نقولوا ان شاء الله العلبة الاولى تكون مليحة. بسم الله. بسم الله. Je te souhaite une bonne chance. On y va. ابعد. تاع تعديل، اسمع كي تكون مع تاع تعديل. كلش encastré خويا، الابتسامة دائما ظاهره، والا ما كلش encastré. هذيك 100 مليون باش المراة مسكينه تروح بال l'auto لبجايه. ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله، انا معك ان شاء الله. On était pas loin، double تاعها، mais on est pas loin. كنا نحوسوا على المية، مو 100 مليون راحت. Elle s'est vengée pour ساسية. ساسية، ساسية ال 200 هاي راحت. بارا بارا بابا. خديجة. خديجة. L'auto، l'auto. مهدي. عندنا مازال ما سمعناش يا خويا، ماهوش يهضر، سكوتي و vibreur هاد الايامات. طفاو الموتور اللي طفاو الموتور مسكين، كان لاباس عليه ومقلب الحالة ومنه ما نعرفش كان. L'avion خليها في l'aéroport. L'avion خليها في l'aéroport. خليها في l'aéroport. حنا نسحبوا طونوبيل، خرج لي 100. Les rêves، l'hélicoptère. يا روح، معليش، 100 اي مليحة مليحه. نعم. حياة. حياة، حياة، مدام حياة، رقم 6، هيا l'avant-dernière boîte، la première série تاع 6. اميلين بالطبع نتحصلوا رغم الغرابة تاع اللعبة هذه، حبينا نتحصلوا على علبة تاع 100 مليون. تصور حنا مهابل، حبينا نديرو طوموبيل راح. زيدي لي واحدة أمينة. أمينة. السيف رايح يحل. Coupé، et c'est normal، c'est normal. امينه كي مليحه، حبينا برك اول حصة تاعك ليك نخلوك، malheureusement من سوء الحظ حطوك عند واحد قدامك، ما قدرناش نكونتروليو، عندنا plusieurs émissions. مثلا حنا نقولوا له امينه هو يفتح، زعما كان عيط له بوعلام ويعيط يفتح، زعما تقولوا الاخر يقول يفتح. إيه خاطيك، سيركي مليحه، سيركي لاباس، ما تمشيهاليش، ربي يعيشك. اي امينه تهضر، اسمك امينه ما جاياش، قلت بالك في المولود ولا اسمك عيطوا لك امينه. سيف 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 سيف. هذه اخر علبة في la série، هذه اخر علبة في هاد la série، تحصلوا ان شاء الله على 100 مليون تاع طوموبيل، sinon حلينا سلسلة ممتازه. c'est madame. ما راحوش بصح معليش. ان شاء الله خير. شوف انا نعرفهم صحاب سطيف، ال marche arrière مكسرينها، donc ممكن هنا ريحه تاع فرامه. هاي روحي. ان شاء الله خير. اي خسروني zéro، معليش، مليحة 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 امينه مليحه. جاية تجري ونص بجري قاعدة. سيف ما تزيدش تشري البواطه تاعك يا سيف، خاطياتك هذيك، خاطياتك. صح. يا merci merci merci. نعم. لا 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 لا، انا كنت بالك يبعثوا لك remplaçant تاعك ولا جيت وجاك صحيح يا خويا. 100 مليون ما كفاتكش؟ ايه والله العظيم حتى بزاف. ايه خصو 3-0، والله خصو 3-0. نفضهم سيف. يا صح. اول عرض تاع البنك عرض مالي محتشم، قلت له راك sûr؟ قال لي اسمع قمر الزمان دالي كاع دراهم. اول عرض مالي 43,000 دينار جزائري في اول اتصال له. 43,000 دينار جزائري اول اتصال. الوزير الاول لو قلنا التقشف انا لا نتقشفوا، لا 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 سبحان الله. لا راه كيفاش احلام ما فهمش على بالك، راني مانيش فاهم. كان قالوا لي نجيب la paire de lunettes تاعي noires. خلاص. 43,000. انا نحي دوكا. يا راجل يا راجل روح طول قلبه. ابعثونا رسالة قصيرة 66 07 66 16 تواصلوا مع الاخت رابحة من البداية. حلو 3 boîtes. سامي رقم 20 الاخت سامي دكتور تاعنا chirurgien dentiste تاعنا. المحاجب هاي demandé لك المحاجب حارين. إيه. لا لا حارين، لا لا حارين، هادو ماشي حارين، هادو فلفل هريسه فلفل هريسه فلفل هريسه. هادي راهي double couche. C'est bon، خبي عليا الحاجة هادي، خبي عليا خبي عليا خبي عليا. Merci docteur، merci حبيبي. زيدي لي واحدة، زيدي لي واحدة، هاي زيدي لي واحدة، هيا on applaudit، on encourage، هيا on encourage les amis، هيا زيدي لي واحدة. سيف خليك بقات كيما راك، ما دير والو تاع. انا نهضر معاك، تا ما دير والو، تا ما دير والو. انا خاطير، انا خاطير. حل البواطه تاع جاكي، شد شوف من هيك، شد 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 من هكا، شد هكا، شد هكا، 1 2 3. المحاجب دوكا واش تخرجاني معاك؟ C'est bon، انا وليت مستريسي، وليت عندي confiance باش حاجة. زيدي لي واحدة la dernière. اختي commercial l'autoroute تاع الالمان، مش داك l'autoroute تاع الالمان. شوية العقلية négocier. قلت بالك رحل انا. الا حبيت négocier négocier. ت négocier؟ حاضر. شكون عمي فريد؟ Numéro 11. ركض معاه صحيت. يا ما ترومينيكي كلوز ماتاوس. نعم يا سلام. شفانستايغر. Ja, jawohl. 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 Ich habe verstanden. قال jawohl. نلعبوا هنا ولا؟ Ich habe verstanden, was hast du gesagt, ja. Danke schön. حاضر. ثاني اتصال تاع البنك، المرة شحال طلع؟ 43000. Oui. 43000. الثلاثي الامجاد، امل، احلام وحياه، ثلاثي الامجاد، ما تقولي والو. Oui. راهم شوف ما يحبسوش l'émission كاع، ما يحبسوش. شوفي، انا نروح من جهتهم نعطيك l'offre. راني جاي، راني جاي، راني جاي، راني جاي. ما تقلقش، ما تقلقش، راني جاي. العرض الاول 43 ألف دينار جزائري. العرض الثاني ان سمحتم ولا اذا حبيتوا هو مالي دائما. تفضل. عايشك، c'est de l'argent aussi. ندير كيما تحب تقعد احلام هكذا. En fin de compte سي حياة non صاري. Très bien. دعمان دحمان، c'est terrible. Franchement بديت نفهم باللي دعوه حاكمه انا. ياك. وانا من هيك رايح جاي. صرا هكذا. 7 ملايين و900. الله يبارك. 7 ملايين و900. C'est de l'argent quand même. خلي. يا راجل علي. هادوما اذا تعبتوا بينا نقول لكم بلي هنا راح نخلوكم شوية تكملوها في l'ambiance. نتلاقى بكم بعد هذا. واش ندير انا؟ Bon جماعه، شفاو لي عليه، هيا هيا هيا. هذه وحده ولا deuxième. قالوا ايه، قبصه تاعك عندي 50 مليون جلالي. اه، لا غالب خويا. انت كده، انت كده، راح عليك. ممكن يتصل بنا البنك 79، قلنا له لا لا، حنا 300 مليون، داك يحبط تحت 79، ما كاش منها هذه كاع. Oui، او اها حاضر. غريبة هذه، 79، قلنا له لا لا، زاد، ما فهمتش انا، زاد لي 200000، 81000، 81000 دينار جزائري، فهمت؟ بصح باقي 400، باقي 50، باقي 25، باقي 10 ملايين. 81000 دينار جزائري يعطيك 8 ملايين و100. اعطي له العلبة رقم 8. يعني le chiffre 8 في 8. خلي خلي، وانتم ما تخلوش، بعثونا رسالة قصيرة 66 66 06 مع المبالغ اللي بقاو. نقدر نقول لكم بلي ممكن ان شاء الله نحصلوا على نهاية الحصة الممتعه. نجري علي للخطوة مع محمد عنابه. نروحوا numéro 2، نروحوا لعنابه رقم 2 صديقنا. C'est bon, c'est bon. هاي نبداو نلعبوا على 50 مليون. هاي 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 هاي، ولا شبا ولا شبا. هاي هاي، نلعب 50 مليون بدراهم، نلعب 25 مليون بدراهم، نلعب 10 ملايين. مدام امل، لا لا، ان شاء الله تروح. خلاص، ما تمشيش. Yes، 10 دينار، yes. 10 دينار. 10 ملايين، 10 ملايين، 10 ملايين. ولا لا، on se concentre parce que بدات تزي الحالة. On se concentre. شحال بنين. بدات زي الحالة. 77,000. OK 77,000. قالك نحيت 200,000، نحيت 200,000 دوكا 77,000 دينار جزائري. Je suis venue pour jouer. Ça c'est ال meilleur. هاي مليحة كاع. أنا جيت نلعب، je suis venu pour jouer. ما تروح وين تروح؟ تحيي دوكا 3 boîtes 66 016. ابعثونا، c'est le moment، c'est le moment، c'est le moment. ابعثونا ال SMS تاعكم. احلام، c'est confirmé؟ Ouais. C'est bon. نمسحوا الطابلة هذيك. رقم 5. Concentre ربحة. Yes، 10,000 دينار، ممتاز. خلاص هذو كاع راح. خالد. خالد، استاذ خالد، الاستاذ خالد ما على باليش انايا. الاستاذ خالد انا ما على باليش. جيت من القهوة direct. تقول لي برك salopette كحلة peintre، jamais شتا هذه انا. من القهوة direct هذول مثلا يعني ناقصه. هاي ناقصه 100,000. اشتاك تعرف العقليه. شتا العقلية يخبوها. من القهوة direct، direct من القهوة direct جيت لهنا. من القهوه. Direct سفيان. ما عندك ما ت... آه. ما عندي ما نقول لكم. دقيقة اخويا، ما تقلقش، المخرج عجباتو القهوة تاعك واقيل، je sais pas. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، اعطيني اعطيني هذه normal با كيف ديرها هنا داخل هكذا. ويا ربي ويا ربي. ولا هودي. Je suis venu pour Jouer. Pour jouer, yes. سيدي وانا زكريا، زكريا رقم 14، السنفور تاعنا. الله يخليك. Yes، 5000. دوكا نعرفوا نهضروا معاه، دوكا نعرفوا نهضروا معاه. لعبت bien، هي تلعب bien، راهي زهرت. Elle est venue pour jouer, oui. Ouais. ضاقت لك واقيلا، تحبست هكذا. اها. خبر مش كويس، تلاقوا بكم بعد هذا. عسلامتكم لهذا والتحقتوا بنا، رانا في الجزء الثالث والاخير. تحسنا معنا الاخت مخلوف رابح حميد بجاية، مدللة ولا تاع البرنامج تاعنا l'esthéticienne. كيفاش l'esthéticienne حنا واش نقعدوا نديروا؟ الحاصل حنا لحقنا واحد المنعرج وكاين ثلاث علب متواجدين عند les candidats تاعنا، ثلاث علب، واحدة راهي عند الاستاذ نبيل، واحدة راهي عند الاستاذ محمد، واحدة راهي عند الاستاذ سفيان. البنك بعد ما مشى معنا 79 mille، عاودوا له 77 mille، عاود طلع 81 mille وغيرها وغيرها، قعدنا ندوروا في هذيك la fourchette. OK، كي لحقنا وحلينا 3 boîtes، ça va لاباس. اتصل بنا وقلت لكم باللي حاجة مش كويسه، بحيث البنك يختار عليك الان في هذا المنعرج تغيير العلبه. Jamais. اسمح لي، اسمحي لي يا بواطه، اسمحي لي يا بواطه، على بالي تخلقوك بالعقل يا بواطه، سامحيني، ديريها فيها، مسحيها فيها، مسحيها، مسحيها فيها، مسحيها فيها يا سيدي. مازال ما كملتش، ما قلتلاش ما بدي ولا خلي، jamais jamais قلنا. اسمع، سبحان الله العظيم، jamais يعني بالفرضيه من الاول عندك l'affiche هذيك تاع jamais. خليني ندير خدمتي انا شغل لا. يعرض عليك البنك تغيير العلبة تدي ولا تخلي شيخ؟ خلي خلي وانتم في هذا المنعرج يا بالك وتخلوا. رسالة قصيرة 66 07 66 016. ها سيدي لي زوج دوكا في هاد الثلاثة لازم تبدو زوج. نبيل محمد ولا سفيان؟ محمد. محمد 21، رقم 21. Bonne chance. روح ال 21 21 21 ايفيتينا غير هاد les montants على بالك. ان شاء الله 50. روح 50 دينار 5000. زيدي لي واحدة زيدي لي واحدة زيدي لي واحدة. نبيل ولا سفيان؟ نبيل. هيا نبيل. رقم 18 سي نبيل المعروف. وجد لي واحدة شابة باش نهضر معاها ونقولها باللي انت اليوم مبروك عليك مبلغ تسمى كي ما تديش ما تروحش للبجاية تروح ب 25 مليون. ها يا سيدي ها يا سيدي. هو يزعف هنا كي زعما لا احنا كي دراهم نضرب عقلنا. ما نقدرش لازم نعلق. يعني venue pour jouer. صحيح. أنا عرفتها حتى أنا نعرفك. هاي وجدة وحدة أنتيك ou bien لاباس. هاي وجدة وحدة أعطيها لي باش بعد l'annonce بعد. روح دي دحو. سفيان رقم 22 و8 الأخت رابحة. هاي ألقى الحال. مليحة الأغنية هذه روعة هايلة. L'Orchestre National de Barbès، الأغنية اسمها علاوي والبنك حاب يلعب معاك العلاوي، وش هو يقول لك؟ زيدي بدل. بدل. كيفاش قال عمي محمد؟ ها؟ كيفاش قال عمي محمد؟ واش قال عمي محمد؟ فكريني. تاع رمضان. واش قال لي؟ ماشي هو عمي محمد هذاك الاخر. قولي لي مول جبال، قولي لي مول جبال واش قال؟ ماشي واحد يقول مول جبال واش قال؟ ماشي مول عمي محمد، عمي محمد مسكين ما قالش شوكه. لا لا قالوا بدل. واش قال له؟ دالو هذاك ماشي محمد، هذاك مول جبال. لا لا مشلف، الاخ كمال مشلف. ايه سبحان الله. ما عليناش، وانت مازال كديري له ثاني تسمى ادي ولا خليه. مليون تسمى au pire des cas تروحي ب 25 مليون بالك خديتيها encore une fois à la légère. حنا بالك ماشي هذا واش نقصنا حنا تانيك des fois بالك تجيب هذيك الحاجة سي يجيب خير. هنا ما كاينش une position نعطيك 23 boîte وين تخمي تقول لي tiens je vais être raisonnable. هنا ما كاينش في هذا le cas de figure. راكي في un cas واش خلاتك هاد la première fois كي يطلب عليك بدلي je comprends j'ai pris ma décision انا ما نبدلش من الاول جيت هكذا OK. La deuxième fois بقات لك 25 و 50 ما تقدرش تكون عندك le même raisonnement impossible. يلا J'ai préféré garder ma boîte. Quel que soit. Vous êtes venu pour jouer. Eh ben il faut accepter كلش بيناتهم هذه. المغرب تاع 50 مليون سنتيم للاخت رابحه. مبروك عليك المبلغ تاع 50 مليون سنتيم وعملتي مليح. كي bien sûr ما غيرتيش العلبة تاعك 50 مليون. ولا عندكم معرفة في الإسعاف، ولا عندكم معرفة في les CHU، مشى قمر الزمان، شوفوا لي برك البون كيفاش راح تخلص عليه. Heureusement ما يعرفناش le jeu، لازم نعرفوه ما يعرفناش، sinon لو كان يضربني بالدماغ. هذه officiel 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 officiel. La 23 boîte خدمتي نعرضها بالعادة، نعرفوا ممكن نلقى فيها إذا اختارتها 0 دينار، ممكن نلقى فيها زايد 10 دينار، ممكن نلقى فيها تقسيم اثنين، ممكن نلقاو فيها في اثنين، ولا بالخلاصه كما يقولها الاستاذ قمر الزمان عندك 50 بين هذه ندي ولا خلي؟ كيما قلت لك moi je suis venue pour jouer. ها معليش دحمان دحمان ما تخلعنيش. Mais pas au point de prendre ce risque. صح. D'accord. صح. حنا on est tellement contents، حنا on est tellement contents مادام ديما تروح الدراهم ما انا ما نحبش نلعب معاك. C'est pour ça باش نفهمك هذا قلت لي تجيبني بوجهها. خلوها نشوف. Plus 10, plus 10, on vérifie tout ça, s'il vous plaît. Et hop, zéro. ماشي ملاح، مبروك عليك، مبروك عليك، ماشي ملاح، ممتاز. شكرا لك، مبروك. الأخت رابحة في الجاية مبلغ 50 مليون سنتيم نختتموا مع بعض حتى تعاود تاعو الآن بالضوء. حنا on est super contents. كاسية كاسية ال 200 هاي راحت. بلا بلا بابا خديجة خديجة مازال ما سمعناش. خويا ماشي يهضر سكوتي و vibreur ديالنا. طفاو الموتور اللي طفاو الموتور مسكين كان لاباس عليه ومقلب الحالة ومنه ما نعرفش كاين. L'avion خليها في l'aéroport. L'avion خليها في l'aéroport. خليها في l'aéroport. حنا نسحبو طونوبيل خرج لي 100 خليها في الهليكوبتر. يا روح معليش 100. اي لا مليحة مليحة. حياة حياة مدام حياة رقم 6 هيا l'avant-dernière boîte la première série تاع تستقبل من البنكي اميلين بالطبع نحصلوا رغم الغرابة تاع اللعبة هذه حبينا نحصلوا على علبة تاع 100 مليون. تصور حنا مهابل حبينا نديرو طوموبيل راح. زيدي لي واحدة. أمينة. السيف رايح يحل. Coupé. ايه c'est normal، c'est normal. امينه كي مليحه، حبينا برك تي اول حصة تاعك ليك نخلوك، malheureusement من سوء الحظ حطوك عند واحد قدامك، ما قدرناش نكونتروليو، عندنا plusieurs émissions. مثلا حنا نقولوا له امينه هو يفتح، زعما كان عيط له بوعلام ويعيط يفتح، زعما تقولوا الاخر يقول يفتح. إيه خاطيك، تي راكي مليحه، تي راكي لاباس، ما توشيهاليش، ربي يعيشك. اي امينه تهضر، اسمك امينه ما جاياش، قلت بالك في المولود ولا اسمك عيطوا لك امينه. سيف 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 سيف. هذه اخر علبة في la série، هذه اخر علبة في هاد la série، تحصلوا ان شاء الله على 100 مليون تاع طوموبيل، sinon حلينا سلسلة ممتازه. c'est ما الحمد ما راحوش، بصح معليش. ان شاء الله خير. شوف انا نعرفهم صحاب سطيف، ال marche arrière مكسرينها، donc ممكن هنا ريحه تاع فرامه. هاي روح. ان شاء الله خير. اي شطوري zéro، معليش. لا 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 امينه لا. جاية تجري ونص بجري قاعدة. سيف ما تزيدش تشري البوطه تاعك يا سيف، خاطياتك هذيك خاطياتك. يا merci merci merci. نعم. لا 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 لا، انا قلت بالك يبعثوا لك remplaçant تاعك ولا جيت وجاك صحيح يا خويا. 100 مليون ما كفاتكش؟ ايه والله العظيم حتى بزاف. ايه خصو 3-0، والله خصو 3-0. نفضهم سيف. يا صح صح. اول عرض تاع البنك عرض مالي محتشم، قلت له راك sûr؟ قال لي اسمع قمر الزمان ده اللي قاعد دراهم. اول عرض مالي 43,000 دينار جزائري في اول اتصال له. 43,000 دينار جزائري اول اتصال. الوزير الاول لو قلنا التقشف انا لا نتقشفوا، لا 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 سبحان الله. لا واش الطفل العالي ويا عزيتي علينا زوج طبلات ولا ما فهمتش؟ عزيتي علينا زوج طبلات برك يعني غير خفيف هكذا. شو الطفل العالي؟ واش خويا واش داخلين هنا بالفرصه ولا يا شنو نديرو؟ امينه شنو نديرو؟ اي معنا bien sûr l'esthéticienne تاع البرنامج، يحب يقول l'esthéticienne تاع البرنامج كي تمشي واش دير تاع سعديت كيف راح تولي مدام امال. خليني من احلام ما نهضروش عليها اليوم، راهي fashion سهام تقلع الاخت امينه. هذا وين كنت توالفك، هذا وين كنت تبدا توالفك سبحان الله العظيم. واش انا دايرين؟ ما عنديش انا هذه فيها دبي. حابة تزوري دبي؟ ايه وليدي matériel خشين انا ما حبيتش نروح plus loin que ça. عملتي مليح دبي غير هنا برك. كاسكسك شارع الشيخ زايد هذا ندورو غير شوية برك. انت اكثر منها في ال temps libre تاعك راكي شوية اكثر منها اونت تقرعجي في الفيسبوك. تقولي له انترنت، بصح حنا بالك تقرعجيتي في الفيسبوك. لا لا ماشي حاجة. non ماشي حاجة والله والو. والو genre والو والو والو. هي وشنو شحال هكذا 3 4 5 heures jour quand même pas non 6 heures ما تخلعيناش. 6 heures هكذاك في النهار. في النهار عندك ال libre شاف. عندك ال libre عندك ال libre عندك ال libre. وسيدي حنا ان شاء الله وعلاش لا لا نحققوا الحلم هذا اللي هو قالت كان طالبه عافية مبلغ محترم صغيور ندي فيها طوموبيل برك. ولا دي طوموبيل وين عرفتي بالك طوموبيل تخرج في ال six boîtes الاولين راكي déjà تروحي c'est bon. نديرو هكذا ولا نديروش هكذا؟ ربحه عندك une chance à demander؟ ما كاش ما كاين. واش نقول لك هذه لا خمت عرف بلي في les boîtes راح تخمر 10 دقائق. لا لا نحب كاظم الساهر. كاظم الساهر عنده كاظم الساهر. كذاب انا ما عندوش. كاظم الساهر شغل لك دومونديتي له القيصر والقيصر شوية مشكلة تلعبون deep هذه. كاظم الساهر بال deep تندار. يمكن. ها يا سيدي افتحي لنا série deux 6 ومن بعد 3 ومن بعد 3 خطرات 3 ومن بعد 2 باش ان شاء الله تحصلوا على 500 مليون سنتيم. اعطوني s'il vous plaît les montants. هاي نبداو. المحاجب من زهرك راهم هنا. يا لطيف يا لطيف، انا شوف كون émission نلقى محاجب نموت. وكاين القمجه ريقليوها، المحاجب نحيهم لي برك. و bien sûr les montants نعرفوهم كامل، الحموره 100 مليون، 200 مليون، 300 مليون، 400 مليون، واللي مازال ما خرجتش ال violet ال 500 رانا نستناو فيها. ربحه بسم الله، اتفضلي. ام هنا les 21 candidats، شرقا، غربا، وسطا، جنوبا. لا لا، كان هنا وراح جانا 100 مليون. راح وما غناليش. هيا قولي لي باش نبداو. تحب تفضل. مثلا سكريت 11. رقم 11. بالك كي رحت لرقم 11 لازم نهضر مع الاستاذ فريد parce que l'équipe تاع la prod عطاو لي واحد l'information. C'est pas possible. Mais حبيت ناكدها. مسيو فريد، ولاية الطارف، اليس كذلك؟ نعم. Paraît-il que il y a quelques années, on va être très poli, on va pas dire il y a très longtemps. Très longtemps, ouais. On va dire il y a quelques années. عنده جائزة قالوا لي درتها en Allemagne، تاع واش؟ تاع danse à l'époque. J'ai eu le premier prix du rock and roll en 73-74 à Beegden. C'est une très grande ville à Berlin-Ouest. Dans le prix rock and roll كيما كنت interprète كيما Non, il fallait danser 5 33 tours. Le dernier qui reste, c'était une Italienne, ma cavalière, et je suis resté le dernier. Et ils ne savaient pas que j'étais un Algérien, et j'avais autour de moi des Palestiniens, ils étaient là-bas, des réfugiés palestiniens. Tout à fait, ah. Et quand ils ont su que j'étais un Algérien, ما فهمش، ما فهم والو. كي هزوني في السماء، فهمت ولا لا؟ Ils étaient très contents de voir un Algérien qui a eu le premier prix dans la plus grande boîte الله de Berlin. On est content. Et on est content de vous avoir parmi nous. احنا ثانيك. استاذ فريد تفضل، افتح لي العلبة الاولى، بسم الله. بسم الله. كي تمشي لاسطنبول كي تطلع الصباح تقدر انت تكون اذا كنت انت ال premier client يقدر يعطيك باطل، يقول لك يعطوا له استفتاح. هاي دوك نقولوا ان شاء الله العلبة الاولى تكون مليحة. بسم الله. بسم الله. Je te souhaite une bonne chance. On y va. ابعد. تعديل، اسمع، كي تكون مع تعديل كلش encastré خويا، الابتسامة دائما ظاهره، والا ما كنتش encastré. تعديل 100 مليون باش المراة مسكينه تروح بال l'auto بجاي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله، هاني معك ان شاء الله. On était pas loin، double تاعها، on pas loin، كنا نحوسوا على المية، مو 100 مليون راحت. Elle s'est vengée pour. Direct لهنا. من القهوة. القهوة direct سفيان. ما عندك ما عندي ما نقول لكم. دقيقة اخويا، ما تقلقش، المخرج عجباتو القهوة تاعك واقيل، je sais pas. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، اعطيني هذه normal با كيف ديرها هنا داخل هكذا، ويا ربي ويا ربي. ويا ودي. Je suis venu pour jouer. Pour jouer, yes. سيدي وانا زكريا، زكريا رقم 14، السنسور تاعنا. الله خسارة. يا 5000. دوكا نعرفو نهضرو معاه، دوكا نعرفو نهضرو معاه. لعبت bien، هي تلعب bien، راهي زهرت. Elle est venue pour jouer, oui. Ouais. ضاقت لك واقيلا، حبست هكذا. اها. خبر مش كويس، تلاقوا بكم بعد هذا. عسلامتكم لهذا والتحقتوا بنا، رانا في الجزء الثالث والاخير. تحصنا معنا الاخت مخلوف رابح حميد بجاية، مدللة ولا تاع البرنامج تاعنا l'esthéticienne. كيفاش l'esthéticienne حنا واش نقعدوا نديروا؟ الحاصل حنا لحقنا واحد المنعرج وكان ثلاث علب متواجدين عند les candidats تاعنا، ثلاث علب، واحدة راهي عند الاستاذ نبيل، واحدة راهي عند الاستاذ محمد، واحدة راهي عند الاستاذ سفيان. البنك بعد ما مشى معنا 79000 عاودوا له 77000، عاود طلع 81000 وغيرها وغيرها، قعدنا ندوروا في هذيك la fourchette. OK كي لحقنا وحلينا 3 boîtes ça va لاباس، اتصل بينا وقلت لكم باللي حاجة مش كويسة، بحيث البنك يختار عليك الان في هذا المنعرج تغيير العلبة. jamais. اسمحي لي يا بواطه، اسمحي لي يا بواطه، على بالي تخلقوا في العقل يا بواطه، سامحي لي، ديريها فيها، مسحيها فيها، مسحيها فيها، مسحيها فيها يا سيدي. مازال ما كملتش، ما قلتلاش ما بدي ولا خلي، jamais jamais قلنا. اسمع سبحان الله العظيم، jamais يعني بالفرضيه من الاول. عندك l'affiche هذيك تاع jamais. خليني ندير خدمتي انا، شغل لا يعرض عليك البنك تغيير العلبة، تدي ولا تخلي شيخ؟ خليك خلي، وانتم في هذا المنعرج يوم انا قلت خلوا. رسالة قصيرة 66 07 66 016. ها سيدي لي زوج دوكا في هاد الثلاثة لازم تجيب زوج. نبيل محمد ولا سفيان؟ محمد. محمد 21، رقم 21. bonne chance. روح ال 21 ال 21 ال 21 يبيتينا غير هاد les montants على بالك. ان شاء الله 50. روح 50 دينار، 5000. زيدي لي واحدة، زيدي لي واحدة، زيدي لي واحدة. نبيل ولا سفيان؟ نبيل. ها يا نبيل. رقم 18 سي نبيل المعروف. وجد لي واحدة شابة باش نهضر معاها ونقولها باللي انت اليوم مبروك عليك مبلغ تسمى كي ما تديش ما تروحش للجاية، تروح ب 25 مليون. ها يا سيدي، ها يا سيدي، خلوكم شوية كملوها في l'ambiance، نتلاقاو بكم بعد هذا. واش ندير انا؟ Bon جماعة شفاولي عليه، هيا هيا هيا، هذه وحده ولا deuxième. قالوا ايه القبصه تاعك عندي 50 مليون جيلاني. لا غالب خويا، انت كده انت كده راه حبيبي. ممكن تصل بنا البنك 79، قلنا له لا لا حلينا 300 مليون، داك يحبط تحت 79 ما كاينش منها هذه كاع. Oui او اها حاضر. غريبة هذه 79، قلنا له لا لا زاد ما فهمتش انا، زاد لي 200000، 81000، 81000 دينار زاد. بصح باقي 400، باقي 50، باقي 25، باقي 10 ملايين. 81 ألف دينار جزائري. يعطيك 8 ملايين و100، أعطي له العلبة رقم 8. يعني le chiffre 8 في 8. خلي وانتم ما تخلوش، بعثونا رسالة قصيرة 66 66 06 مع المبالغ اللي بقاو نقدروا نقول بلي ممكن ان شاء الله نحصلوا على نهاية الحصة الممتعة. اللي حليل طبعا محمد العنابه، نروحوا numéro 2، نروحوا العنابه رقم 2 صديقنا. 10 ملايين 10 ملايين. ولا لا on se concentre parce que بدات زي الحالة. On se concentre. شحال بنين بدات زي الحالة. 77,000. OK 77,000. نحيت 200,000، نحيت 200,000 دوك. 77,000 دينار جزائري. Je suis venue pour jouer. Ça c'est le meilleur. هاي مليحة كاع. أنا جيت نلعب. Je suis venu pour jouer. تروح وين تروح؟ تحيلي دوكا 3 boîtes 66 016. بعثونا c'est le moment c'est le moment c'est le moment. بعثونا ال SMS تاعكم. أحلام c'est confirmé. C'est bon. نمسحوا الطابلة هذيك. رقم 5. Concentre ربحة. Yes 10,000 دينار. ممتاز. خلاص هذو كاع راح. خالد. أستاذ خالد. الأستاذ خالد ما على باليش أنايا. الأستاذ خالد أنا ما على باليش. جيت من القهوة direct. تقول لي برك salopette كحلة peintre jamais شفتها هذه أنا. من القهوة direct هذو اليوم مثلا يعني ناقصة هاي ناقصة 100,000. اشتاك تعرف العقلية. اشتاك العقلية يخبوها. من القهوة direct من القهوة. كيفاش أحلام ما فهمش على بالك. هذه مانيش فاهم، كان قالوا لي نجيب la paire de lunettes تاعي noires. خلاص. 43,000. أنا نحي دوكا. يا راجل يا راجل روح يا طول قلبه. ابعثونا رسالة قصيرة 66 07 66 16 تواصلوا مع المختار رابحة من البداية حلو 3 boîtes. سامي رقم 20 الاستاذ سامي دكتور تاعنا chirurgien dentiste تاعنا. محاجب المحاجب. حاجب. هاي demandé لك المحاجب. حاجب. حارين إيه. لا لا حارين، لا لا حارين، هادو ماشي حارين، هادو فلفل هريسه، فلفل هريسه، فلفل هريسه. هادي راهي coupe double couche. C'est bon، خبي عليا الحاجة هادي، خبي عليا، خبي عليا، خبي عليا. Merci docteur، merci حبيبي. زيدي لي واحده، زيدي لي واحده، هاي زيدي لي واحده، هيا. On applaudit، on encourage، هيا، on encourage les amis، هيا زيدي لي. سيف خليك بقات كيما راك، ما دير والو. تا انا نهضر معاك، تا ما دير والو، تا ما دير والو. انا خطير، انا خطير. انت تحل البواطه تاع جاكي، شد، شوف من هيك، شد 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 من هكا، شد هكا، شد هكذا. 1 2 3. كي نحيتينا حاجب. كي نحيتينا المحاجب، دوكا واش خرجاني معاك؟ C'est bon، انا وليت مستريسي، وليت عندي complexe، مش حاجه. زيدي لي واحدة la dernière. اختيام commercial. L'autoroute تاع الالمان، مش داك l'autoroute تاع الالمان. شوية العقلية خلويا قلبي. حبيت négocier، négocier. قلت بالك رحل انا. الا حبيت négocier، négocier. هات négocier. اه. حاضر. شكون عمي فريد؟ Numéro 11. ركض معاه، صحيت. يا ما ترومينيكي كلوز ماتاوس. نعم، يا سلام، شفانستايجر. Ja, jawohl, Jawohl. Jawohl. Ich habe شفانستايجر verstanden. قال jawohl. نلعبوا هنا ولا؟ Ich habe verstanden, was hast du gesagt, ja. Danke schön. حاضر. ثاني اتصال تاع البنك، المرة شحال عطانا؟ 43000. Oui. 43000. الثلاثي الامجاد، امل، احلام وحياه، ثلاثي الامجاد. ما تقولي والو. Oui. راهم شوف ما يحبسوش l'émission كاع، ما يحبسوش. شوفي، انا نروح من جهتهم نعطيك l'offre. راني جاي، راني جاي، راني جاي، راني جاي. ما تقلقش، ما تقلقش، راني جاي. العرض الاول 43000 دينار جزائري. العرض الثاني ان سمحتم ولا اذا حبيتوا هو مالي دائما. عايشك، c'est de l'argent aussi. ندير كيما تحب تقعد احلام هكذا. En fin de compte شي حياة non صاري. Très bien. دحمان دحمان، c'est terrible. Franchement بديت نفهم باللي دعوه حاكمه انا. ياك. وانا من هيك رايح جاي. صرافور هكذا. 7 ملايين و900. الله يبارك. 7 ملايين و900. C'est de l'argent quand même, hein. خلي. يا راجل علي.